السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم محمد من قناة عراق أندرويد. في هذا الفيديو راح أقدم لكم كيفية تحميل لعبة كوبا تاون للأندرويد. طبعا هذه هي اللعبة حجمها 49 ميجا بايت. الشركة المصنعة لها هي كارتون نتورك. طبعا راح أحط لكم رابط اللعبة في أسفل الفيديو. ندخل على اللعبة ونستعرضها بشكل بسيط. ننتظر حتى تفتح اللعبة. مثل ما تشوفون هذه الشخصيات الكرتونية في قناة كارتون نتورك. طبعا لعبة حلوة، عبارة عن كرة قدم. طبعا تدعم اللعب online و offline. طبعا الاونلاين شوي قليلا ما حلو بيه، ال offline احلى. طبعا هذه اللعبة اذا نريد نلعب offline نختار اكثر من لاعب، واذا نريد نلعب لاعب واحد نلعب نختار اي شخصية احنا نحبها. مثلا انا اختار بنتين ونبدأ المباراة. ننتظر حتى يحمل. هذه مثل ما تشوفون هاي التعليمات أول شي يعطونك إياها وابدي اللعب. هذه اللعبة كاملة راح أضع لكم الرابط أسفل ال description، وإن شاء الله عجبكم الفيديو. لا تنسون ال like وال subscribe. مع السلامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم محمد من قناة عراق أندرويد. في هذا الفيديو راح أقدم لكم كيفية تحميل لعبة كوبا تاون للأندرويد. طبعا هذه هي اللعبة حجمها 49 ميجا بايت. الشركة المصنعة لها هي كارتون نتورك. طبعا راح أحط لكم رابط اللعبة في أسفل الفيديو. ندخل على اللعبة ونستعرضها بشكل بسيط. ننتظر حتى تفتح اللعبة. مثل ما تشوفون هذه الشخصيات الكرتونية في قناة كارتون نتورك. طبعا لعبة حلوة، عبارة عن كرة قدم. طبعا تدعم اللعب online و offline. طبعا الاونلاين شوي قليلا ما حلو بيه، ال offline احلى. طبعا هذه اللعبة اذا نريد نلعب offline نختار اكثر من لاعب، واذا نريد نلعب لاعب واحد نلعب نختار اي شخصية احنا نحبها. مثلا انا اختار بنتين ونبدأ المباراة. ننتظر حتى يحمل. هذه مثل ما تشوفون هاي التعليمات أول شي يعطونك إياها وابدي اللعب. هذه اللعبة كاملة راح أضع لكم الرابط أسفل ال description، وإن شاء الله عجبكم الفيديو. لا تنسون ال like وال subscribe. مع السلامة.